الاهلي يربط امكانيه التعاقد مع يحيى زكريا ظهير ايسر غزل المحله بما سيقدمه اللاعب مع المنتخب الثاني في بطوله كاس العرب خلال الايام المقبله، وذلك بعدما تحفظ يستروب المدير الفني للنادي الاهلي على تاجيل ضم ظهير ايسر لنهايه الموسم وانتظار محمد حمدي لاعب بيراميدز او يوسف بالعمري لحين انتهاء عقودهم مع بيراميدز والرجاء المغربي. تريزيجيه ومصطفى شوبير ثنائي الاهلي في التشكيل المثالي للجوله الثانيه من دور المجموعات لدوري ابطال افريقيا بعد تالقهم امام الجيش الملكي المغربي، واحمد سامي ومحمد رضا وبوبو ثنائي بيراميدز يظهرون في التشكيل بعد غيابه 539 يوم. عوده امام عاشور لقائمه منتخب مصر استعدادا لكاس الامم الافريقيه. محمد الشناوي يكتمل شفاؤه بعد الاصابه في مباراه شبيبه القبائل الجزائري ويلحق بمعسكر المنتخب استعدادا لكاس الامم. الاشعه التي اجراها اشرف بن شرقي اكدت اصابته بمزق في العضله الخلفيه، والاهلي يتابع موقف اللاعب بالنسبه للالتحاق بمباريات البطوله وامكانيه عودته للقاهره لاستكمال فتره العلاج والتاهيل. والمنتخب المغربي يعلن غياب اللاعب عن اول مباراتين في بطوله كاس العرب. زيزو يستغل الاجازه لقضاء بعض الوقت الممتع مع سوفيا وإيلا بناته قبل الانضمام لمنتخب مصر في معسكر طويل استعدادا لكاس افريقيا. محمد عبد المنعم تعرض لاصابه بمزق في عضله السمانه خلال الايام الماضيه اثناء تاهيله، وهو ما تسبب في تاخر عودته من جديد للمشاركه. الاهلي يستقر على ظهير ايسر محلي ويحيى زكريا على راس الاولويات. بيان من الكاف بسبب احداث مباراه الاهلي والجيش الملكي يدين الاتحاد الافريقي بشده الخروقات الامنيه الخطيره التي وقعت خلال المباراه، وقد احيلت هذه الحوادث رسميا الى مجلس التاديب التابع للاتحاد الافريقي لكره القدم للتحقيق فيه. يستروب المدير الفني للنادي الاهلي ابدى غضبه من وجود صفحه موثوقه على فيسبوك تحمل اسمه، وطلب من اداره الاهلي مساعدته في التصدي لهذا التحايل والتزوير، ويستعد المدرب لتقديم بلاغات رسميه ضد هذا الشخص. برشلونه يهتم رسميا بالموهبه المصريه حمزه عبد الكريم لاعب النادي الاهلي، والنادي تحرك بالفعل في هذا الجانب. قدم نادي الجيش الملكي المغربي اعتذاره للاهلي بسبب الاحداث التي شهدتها المباراه بينهما، والاتحاد الافريقي لم يصدر اي عقوبات ضد الجيش الملكي او جماهيره حتى الان. محمد صلاح وعمر مرموش خارج وديه نيجيريا بسبب رفض نادي ليفربول ومانشستر سيتي التفريط في اللاعبين في المباراه الوديه. قناه الزمالك لليوم الثاني على التوالي تتوسل لاي اعلامي قادر على استضافه كولر بان يستضيفه للحديث عن الكره المصريه وفترته مع النادي الاهلي للرد على استضافه شوبير لفيريرا، بعدما فضح فيريرا مسؤول الزمالك وعدم وجود اي اموال في النادي. الاهلي مواليد 2007 يفوز على بتروجيت بهدف نظيف في بطوله الجمهوريه، وجاء هدف فوز اهلي 2007 عن طريق بلال عطيه بتسديده مقصيه في الدقيقه 76 من زمن المباراه. بلال عطيه من المهاجمين المميزين الموهوبون وسيحترف في اوروبا باذن الله. محمد عبد الجليل نجم الاهلي السابق يؤكد ان المغاربه على مستوى المنتخبات بالفعل وصلوا لمكانه اخرى، لكن على مستوى الانديه لا يمكن مقارنتهم بالاهلي، والاهلي في مكانه اخرى تماما، وهو العقبه الوحيده امام المغاربه في القاره، ولا يوجد فريق في الجزائر او المغرب او تونس او السودان او افريقيا بشكل عام قادر على الوقوف امام الاهلي. الجهاز الطبي للاهلي يبحث مع المنتخب المغربي امكانيه عوده اشرف بن شرقي للقاهره بعدما اثبتت الاشعه معاناه اللاعب المغربي من مزق في العضله الخلفيه. وبكده تكون انتهت اخبارنا، وما تنساش تصلي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فلا خير لمسلم يتجاهل الصلاه على الحبيب المصطفى، وما تنساش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد.